السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم مس ريهام عادل. دلوقتي في الفيديو ده هتكلم معاكم على letter x. letter x عامة ليه 3 اصوات بتكون اساسية. يعني لو letter x ده جه في اخر الكلمة، كان في اخر الكلمة بينطق نفس صوت الكي اس وهو صوت كس. طيب زي ايه مثلا؟ زي كلمة فاكس، فاكس، فاكس. او برضو زي كلمة باكس، باكس، باكس. او برضو كلمة اكس، اكس، اكس. تمام. امال لو جه في نص الكلمة؟ وفي العموم بيكون لازم ما بين حرفين متحركين، وكمان بيكون ستريس على ليدر اكس ده، بيكون نفس صوت بالظبط اللي هو جي زد، اللي هو صوت جز، جز. طيب زي ايه مثلا؟ كلمة ايه؟ exam، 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 exam. او برضو كلمة example، example. طيب امال بقى لو جه عامة في اول الكلمة بينطق نفس صوت الزد بالظبط، ز. طيب زي ايه مثلا؟ زيلوفون، زيلوفون، زيلوفون. او برضو كلمة زيروكس، زيروكس، زيروكس. تمام توفيق.